باعتبارك يا ستي سيده، باعتبارك امراه، ما تعاطفتيش ليه مع البنت؟ انا مش سيده ولا امراه، انا انسان، انا مواطن مصري. والمواطن المصري ما يوجعهوش منظر زي ده؟ يا سيدي يوجعه، بس انت تعملي الحكايه دي عشان تلهيني عن حرق مجمع المجمع العلمي، ويطلع مقوله كده شرف المراه اهم من الكتاب. هو ايه اللي علمك الفرق ما بين الشرف والعار؟ مش الكتاب برضه؟ انت شفت ربنا؟ لا. قريت كتابه الله وكتاب. تيجي تقول لي الشرف اهم من الكتاب؟ يعني ماذا تساوي المرأة الجهلة يبقى عندها شرف منين؟ حتى لو كانت متغطية مفقال تحتيها. اللغو ده بينهيك عن العدو بره يا استاذ معتز، مش جوه. فالحاجات دي استفزتني انها بتعمل مشاكل من لا شيء عشان تخبط في المجلس العسكري، ونقعد احنا نحكي بقى في البنت اللي اتعرت والبنت اللي اتسحلت والبنت وشرف المرأة والبتاع والحرائر والكلام ده. وانت بلدك بتضيع. انت اسرائيل بتتمشى فرنجي على حدودك تحت في السودان. اسرائيل في ظرف سنة هتكون متحكمة في الحبشة، هتكون متحكمة في نابع النيل، هتكون محتلة جنوب السودان اللي محدش راح يعمل فيه استثمارات شغالة الله ينور هناك. وان شاء الله هتبص تلاقيها محاصرك من الجنوب ومن الشمال. الخطه بتاعه الترانسفير موجوده، لسه الاستاذ وحيد حامد كاتب من يومين بيقول اللهم اجعله خير كابوس. حلمت ان في 2 3 ضربوا صواريخ قسام كده على الاسرائيليين، فقامت اسرائيل الحقيقه راحت ضربه في غزه راحت داخله غزه الى سيناء. الخطه دي موجوده، وكل ما خططته اسرائيل من ايام هرتزل من 1860 و70 و80 بيتحقق. اشمعنى ده اللي مش هيتحقق؟ انت عندك اعتقاد ان الخطط التوسعيه بتاعت اسرائيل خلصت كده خلاص؟ هي مبسوطه كده؟ لسه كتير. بس تعرفي معلش ما تزعليش مني، يعني ايام نظام مبارك كان دايما الخطاب مشابه لكده، احنا بنتعرض لمؤامرات، احنا ممكن اعدائنا يفتكوا بينا في اي لحظه، فيا جماعه يا معارضين معلش اسمحوا لي اقنعكم عشان عندي اولويات تانية عشان امن مصر القومي. انا شخصيا كنت معارضه ولا مع مين نفس الخطاب. يعني انا النهارده عشان خايف من اسرائيل امسك الشباب اهرسهم، وبعد كده يطلع الدكتوره لميس تكتب ان دي قلتي ايه؟ مين اللي هرس الشباب؟ اللي هرس الشباب من تعامل معهم بقسوه. امال مين اللي حرق ودخل مجلس الشعب كسره وحرق المجمع العلمي؟ الجيش برضه؟ ما هو قبل المجمع العلمي في دم، في عماد مدفع. هو انت بتروح لمنطقه سياديه في البلد. انا عايز يعني في دم، في ناس حتى يعني في شهداء وقعوا. طب لحظه يا استاذ، دلوقتي احنا قاعدين اهو في استوديو ودخل عليك ناس بالآلي، لو معاك مسدس مش هتضربه؟ ما عنديش المعلومه ان هم دخلوا بالآلي، ما عندي، ما اعرفش. انا بتكلم عموما، لو انت في منطقه سياديه في اي حته في العالم، منطقه سياديه زي مجلس الشعب مجلس الوزراء، من الطبيعي ان انا اسيبك تحرق. انت عامل زي اللي ضربني بوشه على ايدي يا باشا بالظبط كده. ايه ده؟ انا شايفه ان ده فعلا تجني، ده ما بيحصلش. انت عايز تطلع بتطالب بايه؟ يعني يجي حد يقول لك لا الاعتصام مكفول. مين اللي قال ان الاعتصام مكفول؟ هو انت من 60 سنه حكم شمولي وفردي وصلاحيات 60 صلاحيه في ايد رئيس الدوله، عايز لما تنط على الديمقراطيه تجيب لي من الاخر؟ ومع ذلك الاعتصام غير مسموح في وول ستريت، والاعتصام كان غير مسموح في بلاد الانجليز اللي هي قبل ما حد يسمع على الامريكان ولا يكتشف القاره الامريكيه كانوا ديمقراطيين. صحيح. قال لك طالما الخوف وصل الى الشارع. ده انا كنت بتكلم مع حد قالوا لي الامهات كانت بتبلغ عن ولادها ان هم بيروحوا يدمروا منشاه او بيروحوا يتعرضوا الى منشاه ويقولوا لهم اقبضوا عليهم، المنشاه دي تخص الشعب. هذا هو الوعي الديمقراطي. انا بقول لك لا الاعتصام مين اللي قال الاعتصام مكفول؟ تمام. ما احنا اتفقنا ان احنا ما عندناش وعي ديمقراطي. وبعدين لا مش كده، في شهداء شباب مدنيين، وفي شهداء شرطه، وفي شهداء جيش. ولا ايه؟ صحيح. طيب يبقى كله بيدهس. هي دي بقى الخطه يا استاذ معتز، ان المصريين يتحولوا الى 500 فئه شيعا وفرقا. الليبراليين 500 والثوار 500 والاسلامك كمان طلعوا كتير، وكلنا نقطع في بعض. خطه الصهيونيه العالميه ولا خطه الامبرياليه ولا خطه مين؟
خطه مين؟ الصهيونيه العالميه ايه وامريكا ايه يعني؟ مش هيحترم ايه الفرق؟ مش الناس دول هيحترموكي لما تعملي نظام ديمقراطي ويبقى عندك تعدديه؟ مين قال لك يعني لا. انت فاكر انك حر عشان تعمل ديمقراطيه؟ هي لما كلينتون تيجي تقول لك انا صرفت مليارات على تدعيم الديمقراطيه، واحده بتصرف عندك في بلدك مليارات لتدعيم الديمقراطيه وانت راجل حر، بلدك حره، ولما تيجي تداهم مقرات الحقوق الانسان والمنظمات الاهليه والحاجات دي يهددوك ويقول لك والله لا امنع عنك المساعده وامنع عنك المعونه. احنا مش احرار يا استاذ. طب ما هو القوات المسلحه بتاخد معونه، صح؟ في معونه عسكريه. معونه عسكريه دي من ايام كامب ديفيد بتاخد اسرائيل، انت بتاخد قدام 30 سنه. لا العسكريه حاجه ثانيه. انما انا باجي اصرف مليارات على الديمقراطيه، الديمقراطيه محتاجه فلوس قوي كده. وبعدين كلينتون دي لو عملت اي شيء يضايق الراي العام الامريكي هتقف في الكونجرس هتتبهدل وهيسائلوها انت عملتي ايه وقلتي ايه هناك. لا لما تعمل عندك ما حدش بهدلها حضرتك. حد بهدلهم على اللي حصل في العراق؟ ده انا اوباما لما جه قال لك احنا سايبين العراق ما شاء الله الله ينور بسكوته اتفضلوا. شفت النموذج الديمقراطي؟ ايه رايك انت في الكلام ده؟ رايي ان الدول العظمى بتتلاعب بكل من هو بس فقير. يبقى دي مؤامره ولا مش مؤامره؟ مؤامره، بس انا دوري ايه؟ اسكت واتفرج عليهم؟ اسكت بقى؟ لا انا بلهيك بقى بعظمه. انا بعمل لك شويه احداث عشان كده بقول لك انا في كمائن عشان نقع في بعض ونتلهي. فهمت. وانت الطوق بيقرب بقى بيقفل عليك من بره. خلينا ناخد فاصل.